السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ كدايرين مع الصحيحه؟ لاباس عليكم؟ كداير الامور ديالكم؟ كلشي بخير؟ نبداو هذا الفيديو. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم اختي، بديت من هذا البيت هذا. هنايا كانت، المهم في هذا الفيديو هذا راه كانت عندي اختي واحد يومين جات جلسات معنا. انا لا والله الا كل خطره نقول لها اجي واجي، جيبي الوليدات واجي، تنقول لها بلا ما نقول لك اجي. ودابا هي ماشي ما تتبغيش تجي، على ود وليداتها كلهم تيدوخوا. ايوا تتهز الهام للطوبيس، حقاش ما تيركبوش بزاف، ما تيمشيوش حتى شي بلاصه، يلا حدهم تيبقاو يدوروا غير في الرباط تما، تيخرجوا الباب الحاد، تيخرجوا المدينه. تتعرفوا المدينة راه تبارك الله فيها ما يتشاف، المدينة زوينه. ايوا هي مسكينه تتبقى هازه الهم. واخا هكاك تنقول لها غير كبري واجي. وانا راه اختي راه الحمد لله دائما تنشوفها، لا هبطت الرباط دائما تنمشي عندها انا والبنيات في العشيه، هذا دائما تنكون عندها، ولكن تنبغيها هي تجي باش تفوت شي شوية وتبدل حتى هي الجو، تخرج من الروتين حتى هي ديال في دارها وهذاك الشيء. صافي هنايا كانوا خرجوا في الجريدة. انا هما يومين وانا عندي، هو انا خرجت معاهم البارح زعما الجمعه، واليوم ما خرجتش معاهم. ايوا نضت هنايا قلت نبدا معاكم الروتين. جمعت هذا البيت هذا قديتو، صوبت هذا l'aspirateur، بقات هي ساره ما خرجاتش، بقيت انا وياها وهي خرجاتهم هنايا للجرده باش يلعبوا البنيات. واخا عليك فاطمة الزهراء ما جاتش بنيتها الكبيرة، فاطمة الزهراء جابت غير الصغاره هي وبنيتها جوج صغيورين وهي صافي، وجوج اخرين ما جاوش. اختي فاطمة الزهراء راه مخاصمة معاك، هذه البنت الكبيرة قدها قد ساره ما جاتش، كانت عندها الحفاظه، قالت لي صافي خالتي راه عندي الحفاظه. ايوا ما جاتش. والله الا تنبغيهم يجيو لهلا يخطي البنات الجماعة مع العائله، والله تعجبني بحال هكا الواحد يتجمع، بالخص دابا البنيات وهذا تيشوفوا خالتهم هادشي ديال الصغار ملي يكبروا يبقى يقولوا راه تنتجمعوا وتنهضروا، عقلتي انت باش كنتي صغيرة. واخا دابا هما راه دابا كلهم باقيين صغار، ودابا صارت تقول لهم عقلتو كنا تنمشيو لباب الحد وتنلعبوا وتنبقاو ندابزوا. ايوا صله الرحم راه مزيانه، صله الرحم مع الخوت مع الحباب مع كلشي، مرة مرة بنادم يتجمع. واخا راه حنا براسنا شحال هادي ما تنتجمعوش، واخا تنتشوفوا داكشي وفا خفيفة، ماشي تتجلسي وتتجمعي. سبحان الله البنت من تتزوج والخوت من تيتزوجوا تيولي كل واحد في قنت، والله الا ما صافي بحال اللي سبحان الله ما عمركم كنتو في شي دار وحده وتجمعتوا، هذا سبحان الله العلي العظيم. المهم البنات غنخلي لكم قناتها في اول تعليق، عافاكم دعموها ودخلوا عندها، كلشي يقول لها انا من طرف رشيده، راه كنت عزيزه عليكم، الله يسهل عليكم، فرحوها، طلعوا لها هذا الفيديو، انا نحطو لكم البنات في اول تعليق. والله انايا من القلب ما كرهتش انا قناتها تكبر، انا فيلمات كتكون عندي تنهضر عليها باش زعما تدخلوا صافي. يلا البنات هجموا عليها كاملين، الله يسهل عليكم وفرحوها، ديروا لها abonner وتفرجوا. راه كل واحد كيفاش داير الروتين، كل واحد الميزة ديالو، كل واحد والشوفه ديالو، وتولفوها وتبقاو نتوما تبعوا الروتين الناس ديالها طبيعيين عاديين، غير باش تحرك ليها شوية وصافي. راه شوف القناة راه ماشي سهلة وما تتبغيش تطلع بسهولة، والله الا المتتبعين ديالنا الله يحفظكم والله ينجيكم اللي طلعت له شوية، والله الا المتابعين راه بالذهب وحق سيدي ربي. انا راه تنحماق عليكم كاملين، كاع اللي تيتبعني وتيصاوب من الوقت ديالو وتيتبعني وعزيزه عليه، وانا راه عرفت معزتي عندكم من النهار اللي جلست هذاك قبل رمضان كما كنت تنحط كلشي تيسول عليا وفينك رشيده فينك، الله يحفظكم والله الا تعززين عليا كاملين، تنتبع النصائح ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف، الله يحفظكم. وهنا راه عائلة وحده، انت تحلي قناة وتيشوفوا دارك وغادا معاهم في المصروف ديالك وتتعجبيهم وهداك الشيء، هادشي من فضل الله. يلا البنات انا نخليها في اول تعليق. صافي درت هنا واحد الجميعه خفيفة، صافي دوزت l'aspirateur وهذا الدار زعما ما موسخاش، واخا كنا مجموعين الدار زعما نقية الحمد لله. عيطنا الماكلة ديالنا وتجمعنا وضحكنا شوية وحيحنا شي شوية، درنا شوية الموسيقى وشطحنا شوية، كل واحد اش تيدير. ايوا المهم اختي تنحيدو شي فين يجي شي، والله الا تيعجبني نتجمع. كنا حنا في الرباط والله الا كنا دائما تنجمعوا، وتنتلاقى انا واختي باب الحد بزاف. انا بلا ما نقول ليها انا راه فيا قاعدة البنات، شوفوا انا راه تنمشي من هنا من الرباط ما تنقول لها لا جاية لا والو، تنمشي اختي تنجلس، تنمشي عندها ندير كاسكروط وهذا صافي. واحدة انا غادا عندها. علاش نخليها تكلف وتسلف؟ هذاك الشيء اللي كاين تنحطوه غير بريري داتي خبيز وزويته، والله يجعل البركة. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ بخير. المهم هنايا عمرنا واحد البريري داتاي نشربوا هاد الكويس ديال اتاي. المهم نقول لكم بعدا راه عندي اختي كاينه هنايا، اختي كاينين وليداتها ما جاوش كاملين. فاطمة الزهراء دابا جات خلات بلاصتها، عندها الحفاظه. والله الا عيشتها قلت لها فين هي فاطمة الزهراء؟ المهم ما جابتهاش. المهم قلت لها اجي في هاد العطلة بعدا نتجمعوا، واخا ما تجلسش بزاف ولكن بعدا يفوجوا شوية الدراري. عمرنا هنا كويس داتاي، راه تغدينا كسيكسو. دابا تشارك معكم في القناة ديالها تشوفوا. المهم راه في اول تعليق ان شاء الله غنخلي القناة ديال اختي، دخلوا عندها هضري معاهم. سعيدة هضري شوية، قولوا السلام البنات، كي دايرين؟ البنات ديال رشيده. هكاك يلاه كمل. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم يا ربي كلكم تكونوا بخير. يلا جمعوا عليها البنات. شوفوا البنات قناتها زوينة، نخليها لكم في اول تعليق. جمعوا شوية تحرك. باش تحرك ليها شوية المشاهدة ويدخلوا لها شوية les abonnés، تدير روتينات الواحد نتعاونوا بعضياتنا وصافي. صافي نخليها لكم في اول تعليق. بدات تغدينا اختي كسكسو، دابا نديرو كاسكروط ونخرجوا للعروبيه. دابا نيت هي تصور لكم فيديو تحطوا لكم ان شاء الله غدا، انا وياها نحطو غدا، نخلي لكم القناة ديالها دخلوا عندها. صافي هنايا اختي عمرنا كويس ديالاتي، عمرنا بريريد مسوس، بريريد هو هذاك. عرفتي انتم الدراري تيتناقضوا كاع بعضياتهم، انا ما خبرتكش نتوما حمقين. قال لي عندك زعما ماما تقبطينا. صافي رغيفات كيكة درنا عجنا اختي الخبز ديال الدار. تا نرجعوا نديروا العشيوه ونشاركوها معاكم. واحد القصريه ديال الكسكسو من داك الشيء بغينا نتكا، واخا هما تيهضروا اختي ما تكاتش، انا مشيت للبيت وخليتها معاهم مع التلفازه بسلامتهم. ايوا هدا عليا هدا عليك، ولكن قلت لها خليهم راه هما ما تيخرجوش ما تيدرجوش. ياك فرداوس جاية فرحانة. عرفتي البنات مساكن راه تيدوخوا وناضوا بكري وما فطروش، ولكن هي شربت الكينه، انت ما شربتيش الكينه. لا. دابا يقولوا لك في التعاليق بقيت تاخدي الروز، حتى الروز راه عقلتي كنت ديرو امي. سوي. سوي مزيان. انت الحمد لله ما بقيتيش تدوخي. صافي ما بقيتيش تدوخي، راه كنتي انت براسك تتولي حاله. حيد منك دابا هما شوية حيد منهم. دابا الصراحة فردوس مزيان، حتى فاطمة الزهراء داك النهار باش جات معايا. هذه كدير بالها. جات معايا مزيان، هذه دايرة بالها راه ما فيها والو. يلا البنات خليكم معانا. صافي هنايا البنات درت الحريره، رديت شوية ديال الحريره نيت اختي راه كاينه خليتها في الجريدة. ايوا صافي هنايا درت اختي العدس، درت الحمص، درت قصر معدنوس، الكرافس، مطيشه طحنتها سلقتها وطحنتها. ايوا صافي اختي شوية البزار شوية التحميره، ويلي التحميره لا، شوية البزار شوية سكينجبير شوية ديال الخرقوم وواحد الضويمه ديال السمن. صافي اختي خليها تشحر ونسد عليها. صافي هذا ما كان حريره نيت قلنا نتجمعوا عليها. شحال هادي صراحة انا ما درتها صراحة، توحشتها نسيت الزيت تفكرت معاكم شوية ديال الزيت. صافي ونخليها تشحر مزيان ونسد عليها. والله الا توحشناها قلنا من حدنا حنا مجموعين نديروا الحريره اختي، تتجي بالليل تتجي صراحة زوينة والله. لا بقات شي حاجة عاوتاني نفطروا بها في الصباح. الفطور ديال الصباح بالحريره غزال. ايوا صافي خليكم معايا اللي درتها، ها انتم اختي معايا. ايوا صافي هنا البنات راه كانت عندي اختي من نهار الجمعة درنا كسيكسو في النهار، شفتو كاسكروط راه تجمعنا، راه قلت لكم عافاكم دخلوا عندي حتى تحشم، دخلوا عندها الله يسهل عليكم. صافي هنايا درت واحد كوكوط ديال الحريره من داكشي بالكرافس وهذاك نيت باش تسوقت انا نهار الخميس، زعما باش تقدي تسوقت بحال العروبية باش تقدي، جبت معايا الكرافس الحمص عندي كلشي عندي. ايوا درت الحريره. ايوا صافي هذا الفيديو راه فيه يومين والله الا قبلوا اختي قبلوا، الله يسهل عليكم، والله الا الله يخلي لكم صحيحتكم. صافي هنايا دورتها درت مطيشه ديال الحك، واخا تتبان لكم صفرا راه هي حمراء. صافي هنايا درت البيضة بدات تسلقوا، عندي التمر، كاين الخبز، كاين هذاك الشيء اللي كتب الله حطيناه وصافي. والله الا كنت مشهيه نيت الحريره وبقات الغد ليه، ونوضنا في الصباح اختي درت واحد الحريشه عاوتاني وسخنت الحريره. تعرفتي في الصباح من تتسخن عرفتي تجي غزاله تبارك الله، راه بقى فيها دار فيها ربي البركة وشرب منها جمل وكلشي، زعما حتى جمل خليت له تا هو حقه تا هو تا جا وشرب منها. ايوا الصباح اختي سخناها عاوتاني وشربناها. ايوا هنايا اختي من سالينا نضنا شعلت واحد المجمر. نتوما تشوفوني هاد الكبال كنت خديته، قلت لكم راه خديت الكبال. ايوا اختي شحال كنجمع بصح هادشي زوين تتحطي فوق ال potager شريتو، وقلت لساره جوج صافي كانت حداها ناس اختي، قلت لختي راه زوينة الحلفه كنديرها في قلت لها زوينة ما نجيش باش نشوف واش حتى الاخر عاد صافي قالت لي قبل ما تهضري عليها كنت اختي النجمة وشويناهم. عرفتي هاد الكبال كيجا جا غزال، هذا جبتو من السوق، جبنا ثلاثة ب 10 دراهم، قالت لي شوف اختي يمكن 3 ب 10 دراهم ولا 3 ب 5 دراهم، المهم بحال الثمن. المهم كانوا ناقصين، خدا جمال 3 الاولين وقلت له زيد 3 راه تكون اختي. وصافي شويناهم هنا ودرنا الملحة، وإلا جاو فين بقى المجمر شاعل، درت عليه درت واحد البربطه تسلق حتى هي عليه. والله الا اجواء زوينة والله، وهنايا عرفتي كي جاو والله الا بقيت نضحكوا مع ساره كنا. صافي دابا انتيا حرفتك هي تبداي تشوي لينا، صافي بدلي الحرفة هاد الصيف اختي تخرجي تخدمي. ايوا حتى هي كانت على 6، والله الا ماما راه بغيت نخدم في الصيف. اي والله يسهل علينا ويسهل عليكم، جاو زوينين اختي والله الا جبنا حتى لهنا عاد قشرناه عاد صاوبوا، والله الا صدق زوين. وسولتو في الزنقة الوحدة ب5 دراهم، المهم هادو 6 والله ما عرفت شحال خلصهم، ولا ديري ليهم الطباصل عطاه 1000 فرانك، مد ليه 1000 فرانك باقا تنعقل، بحال لي 3 ب100 ريال. المهم ناقص، جبنا هذاك النهار ناقص وزوين وتتعزليه على خاطرك. هنا راه ساره وعمرت انا البنات هذاك المجمر ديال الفخر عمرته مزيان، والله الا تشويو زوينين، بقاو تاخذوا بحال هكا الواحد تيجيو هاد الاجواء بحال هكا زوينين مع الجمع هذا. ودرت لهم الملحة والكمون والدراري عجبهم الحال، عجبهم الكبال. انا عاودت مشيت عاوتاني للسوق ناخذو، هادشي علاش عجبني هاد المجمر البنات الصغير بحال هكا تتحطيه. شوفوا هانت شوفوا دابا راه الليل، عاد نشارك معاكم واحد القيطه البارح ديال الغد ليه، شفتوا دابا الليل صوبتو ليهم عرفتي جا غزال. ايوا صافي هنايا اختي اللي غد ليه نضنا فطرنا هنا كي قلت لكم، فطرنا درنا الفطور تجمعنا. تتعرفوا ملي تكون الجماعة بنادم ما تينعش بكري، الوليدات تيلعبوا فرحوا حتى هما ما تيخرجوش، والله ما تيخرجوش البنيات عندها وهذا الشيء ما تيمشيو ساكن حتى بلاصة، يلاه حدهم غير الرباط. ايوا صافي هنايا جبت هاد الدجوجه هادي، قلت لها شنو بغيتي، واش بغيتي الرفيسه ولا بغيتي الدجاج؟ اختي دابا تتشرط تقول لي اللي درتي زوين اللي درتي. صافي قلت لها كاينين حنا نحمروا هاد الدجوجه، كاينه انا وياها وبنياتي حتى جمال ما كاينش خدام. صافي اختي تما درت شوية ديال القزبر معدنوس، حكيت واحد 3 ديال الثومات، الخرقوم، البزار، هاد الحامض هذا اللي جبته البنات مصير تبارك الله عندي ضرب العام. عرفتوا داك المصير ديال الطنجيه هو اللي عندي دابا. عرفتي ولا معلق، قطعتي طريف صغيور ها هو شفتوه، قطعت طريف ديال صغيور. صافي اختي ورقدتها مزيان هذيك الدجاجة شرملتها، يلا ما ديوش علينا شرملتها اختي هذيك الدجاجة. قزبر معدوس عندي مقطع، صافي ضامه ديال هذاك الزعفران، عندكم زعفران الحر ديروها اختي، انا درت هذاك الضويمه عرفتوها هذيك ديال الزعفران الحر، هذيك راه هي تجي زوينة. ودرت نص كاس ديال الماء صافي. وانا الدجاج مغسول جبتو نهار الخميس حتى هو غسلنا، كنت جبت 3 دجاجات كلشي غسلتو، شي قطعتو شي خليتو بحال هكا، قشيوشه ديال الدجاج صافي. ودخلت ليها اختي مزيان اللي قاموا والله البنات جات بنينه، جات غزاله تبارك الله، جات فيها واحد البنه. صافي درت هذيك الدغيميره، درت واحد شوية ديال البطاطا في الفران، ودرت شلاضه، درت شلاضه كبيرة، كنت ندير شلاضه كل واحد طبسيله، قلت عرفتي الرشيدة شنو ديري شلاضه ميت كبيرة شحال هادي ما درتها، درت شلاضه كبيرة في طبسيل جات زوينة الصراحة. ايوا هادشي اللي قسم الله. المهم هي بنادم اختي يتجمع صافي، ماشي مهم شنو نديرو، راه نتجمعوا على خبيزواتي اختي، راه ماشي برانيه والحمد لله. تنتجمعوا راه باش نمشيو للعروبيه اللي تنقولوا لخويا مسكين ما تكلف راسك، حنا راه اللي كاين نقضيو معاك. تنوض راسي وتنطيب حتى انايا، تنقول زينة غير خلي وانا نطيب. حتى هو مسكين هذيك الخطرة باش مشيت للعربية قال لي رشيده الدجاج ديالك زوين، هاكي مشى مسكين السوق وجاب الدجاج، قال لي حمري لينا الدجاج راه تيعجبني الدجاج ديالك. قالت لي زينة راه عارفك جاية، قال لها من تجي رشيده عطيها تحمر لينا الدجاج ديالها راه طيابها زوين. مسكينه قالت لي ونشوف كيفاش تديري باش نبقى نحمر الدجاج بالطريقة ديالك. صافي هنا البنات راه ما كنتش دايرة الزيت، صافي هذاك المريق هذاك نص كاس اللي شفتوني درت صافي خليتها تتشحر فيه الدجاج وشربات العقامه. درت هنا 2 بصلات، ما بغيتش نكثر مازال ماشي هذاك. ما تجيش هذيك الدغميره كثيرة باش يجي زوين. غير جوج بصيلات كبار صافي. وعاد ندير دابا الزيت. ساره راهي حدانا، درت تما شوية البصله، هذيك البطاطا تتسلق الشلاضه، درت تما الروز راهو تتشوفوه، وراه سلقت خيزو في الليل، وسلقت سميتو هذه الباربه في المجمر في الليل. هذه كملت ديال الفيديو ديال الغد لي. ايوا صافي هادشي اللي قسم الله صافي، وخليتها تطيب على خاطرها. الصراحة نقصت عليها، درت مليحة تما الروز فيه تا هو مليحة، الروز درتو بالطون صافي. وعندي تبارك الله كلشي داكشي ديال الشلاضه عندي في الدار. الصراحة ملي تكون التقضيه في الدار تتهناي، ملي تديري التقضيه ديال الاسبوع البنات والله الا تا غزال تتوليتي ويكون عندك كلشي ما تتخرجيش كاع. ايوا ها نتوما اختي شوفوا جات هاد التجوجه هادي البنات، راه جات معلكه وجات زوينة. درت زويتينات انا ديال البلاد، عندي الزيتون اختي ديال البلاد، واخا الدراري ما تيعجبهمش تيبغيو الزيتون البنات هذاك اللي ما فيهش العظام هو اللي تيبغيو صافي. دخلت شوية ديال البطاطا للفران ايوا صافي، والشليضه راه هي تما البنات جات هي واعرة صافي. درت ليهم شوية ديال البطاطا، خديت لهم مناضه الله يجعل البركة. انت اختي شلاضه شفتوها كيفاش جات فنه. هذاك الروز فيه الطون ما فيهش غير الذرة، هذيك الحكة ديال الذرة ما عنديش ما درتهاش. درت الباربا، درت سميتو خيزو وبطاطا صافي، هذاك الشيء اللي كاين الزيتون. المهم هادشي اللي قسم الله. ها نتوما اختي الطبيصل كيفاش جا هو هذاك جا فنيول. ايوا اختي نتمنى الفيديو يعجبكم ويكون عند حسن الظن ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف على الكومونتيرات ديالكم الزوينين، الله يحفظكم والله يسهل عليكم ويسهل على جميع المسلمين. الى فيديو واحد اخر ان شاء الله.